زهراء زهراء من جرحك جرحنا من دمعك خطبها قال سليمه قلت يا سلمان والخطب عظيم دخلوا دار الهدى ولم يكن استئذانوا وبها تبتهل الزهراء والقرآن وبباب الوحي قد شاب الجحيم وأسير القوم يقتاد القسيم مذ رأوها عصروها عصرة وخانوا وعلى وجنتها يصفعها الجبان الثأر يرمو قائما يأخذ حق العالم من الطغاة المجرمة نداؤه يا فاطمة الثأر يرنو قائما يأخذ حق العالم من الطغاة المجرمة نداؤه يا فاطمة صاحب الأمر البدر بين باب وجدا عصروا شمس النهار غصبوا الحق وبعوا الدين والمزيد ما على الطهر خمار وهوى المحسن من الأحشاء وشهيدا صاحب الأمر البدار بين باب واجدا عصروا شمس النهار غصبوا الحق وضعوا الدين والمزيد ما على الطهر خمار وهوى المحسن من أحشى شهيدا وهوى المحسن من أحشائها شهيدا الثأر يرنو قائما يأخذ حق العالم
من الطغاة المجرمة نداؤه يا فاطمة الثأر يا قائمة يأخذ حق العالمة من الطغاة المجرمة نداؤه يا فاطمة نداؤه صاحب الأمر بدار بين باب واجدا عصروا شمس النهار غصبوا الحق وضعوا والمزيد على طهر خمار وهوى المحسن من يحشى يا شهيدا يا زهراء كل ذكرى تنبض ثأر الهدى نستنهض عن نهجنا لا نعرض للظلم حتما نرفض في كل ذكرى تنبض ثأر الهدى نستنهض عن نهجنا لا نعرض للظلم حتما نرفض حج الفدات كالروح يبدو في القمع قيفة الغدر أتت تحرق دار فاطمة حج الفدات كالروح يبدو في القمع قيفة الغدر أتت تحرق دار فاطمة ترى يحيي لك أيها العالم شانئ الأبتر أكثر المقاوم يا ترى يحيي لك أيها العالم شانئ الأبتر أكثر المقاوم يا ترى يحيي لك أيها العالم الشانئ الأبتر أكوثر المقاول الشانئ الأبتر أكوثر المقاول كلما يعتصر المتنو ويستشري البلع بالبتول قد توسلنا إلى رب السماء بالدموع نرفع الكف ارتهالا بالدعاء فرج اللهم عنا اليوم يا باب الرجاء كلما يختصر تجنو ويستشري البلاء بالبتول قد توسلنا إلى رب السماء بالدموع نرفع الكعبة ابتهالا بالدعاء فرج اللهم عنا اليوم يا باب الرجاء فرج اللهم عنا اليوم يا أكحل اليوم العيون بشباب يرزح بين قيد وشجون عن ذويهم مبعد أكحل اليوم العيون بشباب يرزح بين قيد وشجون عن ذويهم مبعد أكحل اليوم العيون بشباب يرزح بين قيد وشجون عن ذويهم مبعد أكحل اليوم العيون بشباب يرزح بين قيد وشجون عن ذويهم مبعد يا
الرجيع لنا فاطمة الزعامة بالخير واليمن والسلامة يا واهب العز والكرامة واحفظ لنا قصر الإمامة ارجيع لنا فاطمة الزعامة بالخير واليمن والسلامة يا واهب العز والكرامة واحفظ لنا قاسم الإمامة واحفظ لنا قاسم الإمامة عزمنا من فاطمة في الليالي المظلمة لن تموت المرحمة من وعيد المشأمة عزمنا من فاطمة في الليالي المظلمة لن تموت المرحمة من وعيد المشأمة الوعد قائم حسائر تفاطم في الوجود نصر الله قادم يقوي كل ظالم بالصمود إن الوعد قائم وسائر تفاطم في وجودي نصر الله قادم يقوي كل ظالم بالصمود.